تجري الرياح بما تجري سفينتنا، فنحن الرياح ونحن البحر والسفن. إن الذي يرتجي شيئا بهمته يلقاه ولو حاربته الإنس والجن. كنت بدأت بأبيات الشعر دي في حلقة روزا اليوسف، وأنا هبدأ بيها برضه في حلقة ابنها إحسان عبد القدوس اللي اتجوز من ورا أهله ومن ورا أهل مراته، ونتعرف مع بعض على قصة الأسلحة الفاسدة. وكل ده في حلقة النهاردة بتاعت قصة إنسان بتاع النهاردة، قصة إحسان عبد القدوس. بس قبل ما نبدأ يا ريت ما تنسوش تعملوا سبسكرايب للقناة وتفعلوا جرس الإشعارات عشان يوصلكوا كل جديد، وتعملوا لنا لايك للفيديو عشان ده بيشجعنا ان احنا نكمل، وتكتبوا لنا تعليق تحت عن رأيكم في الحلقة والحلقات اللي عايزين نعمل عنها. يلا بينا. في يوم 1 يناير 1919 كان في بنت اسمها فاطمة محي الدين أو المشهورة بروزا اليوسف، بتولد في مستشفى في القاهرة. وبعد ما ولدت ما تكونش عارفة هتعمل ايه. هي كانت في الوقت ده مش هتقدر ان هي تتحمل مسؤولية طفل ماليا. هي فعلا كانت ممثلة بس ما كانتش غنية، فعلى طول هتحاول ان هي تتصل بطليقها محمد عبد القدوس علشان يشوفوا ايه اللي هيحصل. الاب على طول اول ما هيعرف بالحكاية هيروح من الاسكندرية على القاهرة على طول علشان يشوف ابنه، وهيتسمى إحسان محمد عبد القدوس. واتفق مع طليقته ان هو هيتربى في بيت ابوه الشيخ الازهري احمد رضوان في العباسية، وان هي لو عايزة تشوفه هو ممكن يجي لها او هي ممكن تروح له. إحسان هيكبر بقى في بيت جده، وإن الأم الفعلية ليه هي عمته نعمات هانم. اتربى بقى على العادات المحافظة، لأن بحكم إن جده أحمد رضوان كان أزهري، ده غير كمان إن هو كان بيشتغل في المحاكم الشرعية، وغير كده كمان كان بيعمل ملتقى مع زمايله الأزهريين، وكان إحسان عبد القدوس كان بيحضر الملتقى ده. وغير كده كمان هو شاف في بيت جده الراجل إن ليه الكلمة المسموعة. فمثلا لما بنت عمته كانت بشعرها وبصت بره الشباك، على طول الست نعمات هانم هتروح واخدة الخرزانة وتديها لإحسان علشان يضرب بنت عمته ويعلمها الأدب زي ما هي كانت شايفة. وفي نفس ذات الوقت يروح على بيت روزا اليوسف اللي هي أمه، ويشوف الناس عندها وهي قاعدة مع الرجالة بشعرها وعمالة تتناقش في كل المواضيع الفنية والسياسية وكل المواضيع اللي ممكن تخطر على أي إنسان. بس كان مشتاق إن تكون أمه زي نعمات هانم من غير شغل عشان تهتم بيه وتديله الاهتمام، لأن كانت أم روزا اليوسف كان عندها مجلة كبيرة وكانت مشغولة دايما بيها. وهيفضل الموضوع ده في دماغه، بس هيروح المدرسة الابتدائية وبعد كده هيكمل للثانوية، وبعد كده هيخش كلية حقوق جامعة فؤاد الأول اللي هي دلوقتي جامعة القاهرة. هيتخرج بعد كده وهيجي يشتغل. كان بيقف في المحاكمة قدام القاضي، يا إما على طول بيعلي صوته وبيعمل خناقات، يا إما بيقول نكت على الطرف الخصم بتاعه. وطبعا ده كان بيفقده التعاطف مع القضاة، فيحس إن المكان ده مش مكانه، فيروح على الصحافة. وأول ما هيدخل على مجلة روزا اليوسف. وهنا الصحفيين بقى هيقولوا إن هو دخل بالواسطة علشان السيدة روزا اليوسف والدته، وهو ما كانش عايز يكون ابن روزا اليوسف في الجريدة، وإن هو دخل الجريدة بالواسطة. علشان كده هيبذل جهد متواصل علشان يثبت نفسه، وفعلا هيثبت نفسه ويبقى رئيس تحرير المجلة. وبكده هيخف العبء شوية على السيدة روزا اليوسف، وهتكون ليه زي ما هو كان بيحلم، وتكون زي عمته وتعامله نفس معاملتها، ويحس معاها بالأمومة اللي هو كان دايما بيحلم بيها. وفي نفس ذات الوقت يقول ان هو وصل للمكانة دي بمجهوده هو فعلا السيدة روزا اليوسف كانت مهتمة جدا بإحسان عبد القدوس، بس إحسان عبد القدوس شايف روزا اليوسف كأم، زي ما كل طفل بيشوف الأم بتاعته بيكون عايزها ليه هو وبس. وهو غير كده كمان هو ملحقش ان هو يشبع منها، كان دايما اللي كانت بتمارس دور الأمومة معاه هي عمته نعمات هانم. بعد كده زي ما كان أبوه محمد عبد القدوس روائي وكاتب مسرحي، هو كمان هيكتب روايات وقصص مشهورة زي لا تطفئ الشمس، أنا حرة، لا أنام، الرصاصة لا تزال في جيبي، لن أعيشها في جلباب أبي. وكمان غير كده في بيتنا رجل، فكتب 600 عمل اتحول منهم 50 عمل لأفلام ومسلسلات. ده غير إن هو كان صاحب الأسلحة الفاسدة لما نشر تقرير أو تحقيق بأن الملك فاروق وحاشيته اشتروا الأسلحة الفاسدة، ودي كانت سبب الخسارة في حرب 1948. وعلى طول هيتم التحقيق في الموضوع ده، ولو إن مفيش أي حاجة من الحاجات دي كانت حقيقة، خرج كل المتهمين براءة ما عدا 2 دفعوا غرامة. على الجانب الشخصي بقى إحسان عبد القدوس اتجوز البنت اللي كان بيحبها اللي هي اسمها لواحظ عبد المجيد في نوفمبر سنة 1943. وكانت لواحظ أو زي ما بيحب يناديها لولا
هي كل حاجة في حياته، وكان بيسميها رئيسة جمهورية حياته. خلف منها ولدين، وكانت هي المسؤولة عن كل مواعيده وكل فلوسه وترتيب حياته، وفي نفس ذات الوقت كانت مقدرة ان هو فنان. يعني هو بيروح يشتغل وبعد كده يروح على البيت يرتاح ويقعد معاها، وبعد كده يكمل كتابته في الروايات. إذا هي حاولت إن هي تاخد كل وقته، هي هتخسره كله. ده غير إن في موقف غريب جدا يدل على مدى الطواف في علاقتهم، هو جاب شخص الحقيقي بتاع رواية في بيتنا رجل علشان يخبيه في بيته، لأن هو الشخص ده كان قتل الوزير اللي كان هيوافق على مد فترة قناة السويس للإنجليز. هي بقى وافقت على قرار جوزها، مع ان ممكن لو اتكشفوا كان ممكن يروحوا على نيابة ومشكلات كتيرة جدا هتحصل، بس هي كانت متفهمة هي لجوزها إحسان عبد القدوس عمل كده. وهيستمر الجوازة دي 47 سنة، بس في يوم 11 يناير 1990 هيموت إحسان عبد القدوس. زي ما شفنا إحسان عبد القدوس كان شخصية صاحبة إرادة زي والدته روزا اليوسف. ده غير كده كان محافظ في عاداته، بس كان منفتح في تفكيره. وبس كده، دي حلقة النهاردة، أتمنى إن هي تكون عجبتكم. يا ريت ما تنسوش تعملوا سبسكرايب للقناة وتفعلوا جرس الإشعارات عشان يوصلكوا الحلقات الجديدة، وتعملوا لايك للفيديو، وتكتبوا لنا تعليق تحت عن رأيكم في الحلقة دي. مع السلامة.